عودة أحلى قناة على النايل سات، وهي قناة طيور الجنة. النهاردة بإذن الله معانا خبر مفرح جدا لكل متابعي قنوات الأطفال، وهي عودة قناة طيور الجنة إلى النايل سات بعد غياب طال لمدة أكثر من عامين. هنتعرف بإذن الله على التردد الجديد بتاع قناة طيور الجنة. لو حضرتك أول مرة بتتابع قناتي بكون سعيد جدا لو حضرتك اشتركت في القناة وفعلت الجرس على الكل عشان يوصلك إن شاء الله كل الترددات الجديدة إن شاء الله. هنبتدي بإذن الله على بركة الله على طول، وهنضغط على زر المنيو، نختار أول اختيار وهو التركيب وبنضغط أوكي. تاني اختيار بنضغط إعدادات الهوائي وبنضغط أوكي. بيظهر قدامنا القائمة اللي قدام حضراتكم، بنختار النايل سات وبنعلم قدامه علامة صح وبناخد سهم ناحية اليمين وبنقف على اختيار التردد وبنضغط اوكي. زي ما حضراتكم شايفين ظهر لي بعض اختيارات اسفل الشاشة، بنختار زر الاضافة حسب اللون المتاح معانا وهو اللون الاخضر، بيحولنا مباشرة لإضافة التردد إن شاء الله هيكون 11-2-5-8 11-2-5-8. أفقي القطبية هتكون أفقي، معادل الترميز بيكون 2-7-500، والتردد حزمة عامة ولكن ضعيف في بعض الدول. وهنختار اختيار البحث ونضغط أوكي. هيظهر قدام الرسالة قدام حضراتكم، هضغط أوكي. بعد كده هضغط أوكي مرة أخرى، وهنشوف مع بعض بإذن الله قناة طيور الجنة على التردد الجديد. وبعد ما انتهى معانا البحث بنضغط حفظ المعلومات وبنخرج مع بعض، وده التردد الجديد على النايل سات. التردد قدام حضراتكم، وبكده يكون انتهى فيديو حلقتنا النهاردة. يا ريت حضراتكم تشرفونا بالاشتراك والضغط على زر اللايك وتشيروا الفيديو لأصدقائكم وأحبابكم إن شاء الله. دمتم آمنين في رعاية الله.